السلام عليكم، جبنا لكم الشقة للبيع، deuxième. هي الدخلة ديال الدار. ندخلو للدار، دار جديدة، هذا الصالون الدار، المهم صالون صغير عنده سرج من الشارع، دار ضاوية. هنا كنلقاو البيت الأول، الدار كلها مسراجم ديالها على الشارع، يعني الدار مشمشة. كما كتشوفو الضو كاع ما مشعول حيت باقي ما مركبلاش الضو. هذا البيت الأول، السرجم ديالو بالزنقة. كما قلت لكم هذا البيت الأول. خرجوا هنا كما قلت لكم هذا الصالون ديالها، هذا الباب الزنقة اللي كنخرج، هذا السرجم الصالون. بالنسبة للدار كما كتشوفو فين هي كلشي. هنا البيت الثاني، هنا البيت الثاني تا هو بالسرجم ديالو. الدار كما كتشوفو فين هي، البني جديد عمرها تسكنات. بالنسبة للثمن ديالها 24 مليون. الدار قريبة للبحر، 5 دقائق على الرجل، البحر ديال مارتي وللثانوية محمد السادس، للسوق قريبة لكلشي. هنا كندخلو للكوزينة، وكتشوفو الدار كاملة ضاوية، يعني واخا الضيوان ما كاينينش، والجو مسحب اليوم في مارتي حيت طاحت شوية الشتا. هذه الكوزينة، كوزينة كبيرة، وكتشوفو الكوزينة كبيرة، بلاكارات ديالها كلشي. هذا الباتيو، هذه الدوش، دوش كبيرة.